بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم. الله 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 إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ما شاء الله بارك الله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر. سبحان الله. ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله. اللهم زدك الله. واصبر وما صبرك إلا بالله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله. الله ما شاء الله بارك الله. واصبر وما صبرك إلا بالله. ولا تحزن عليهم ولا
يمكرون ما شاء الله بارك الله. ولا تك في ضيق مما يمكرون ما شاء الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الله. صدق الله